شوية فلفل حار، تندوري بهارات، شوية زيت أضيف له، لومي حامض، مي ليمون. أضيف له ربع glass مي. هاي هو بهار طلبوها من عندي شوية حمرة تكون. هاي راح احط لها معجون، ربع خاشوقة، هي الخلط كله سوي. ثوم صغير، فص ثوم عفوا، وراس بصل صغير. مرقة باقلة يراد لها شوية حامض، شوية فلفل حار. عصرت لها طماطتين واضيف لها glass ماي، ماي متجمدة. هاي كسرت لها بعد ماي شوية، يعني بسرعة تصير. انتظرها شوية تستوي ويخلص. قام يتشلب بشعب الجدر، اخليه يتجلى خمية زين، ياخذ حموضة عم لا يحترق، وبعدين اخليه بالجهاز الهوائي يحومر غادي احلى. احطه بالجدر. جهزت مرقة الباقلة، بس باقي قد ما شاء الله، والله فظيع هذا الجهاز. حضرت السفرة، وألف عافية على كل واحد اللي ياكلها. أنا محرومة من هذا الشيء لأن ما أريد أسمن.